درسنا اليوم أيضا أيها الأصدقاء يعالج النوافذ. 12 نافذة موجودة في خلايا في برمجة الإكسل التي سوف تظهر لنا ما هو موجود من تحكمات. لنبدأ. النافذة الأولى تعرض لدينا الأوبشن الخاص بصفحات الويب، وثم الفلترة المتقدمة، والنافذة التالية أيضا باب آخر من تحكم الويب، وهنا يعرض صفحة ويب، وهذا الباب الخاص بالصور الموجودة بالويب بتخصصات الويب. الآن يستدرج ملف نصي. هنا النافذة تعرض الفلتر كيف تصفي وتختار من صفحة الويب، وهنا عملية نشر هذه الصفحة على الويب. أما هنا فهي الخيارات العامة الخاصة بالويب، وهنا تحكمات خصائص ملف الإكسل، وأيضا يوجد تحكمات خصائص ملف الإكسل، أيضا تحكمات خصائص ملف الإكسل. فإذا في هذه الحالة نحن بقي لدينا غدا إن شاء الله درس يعالج هذه النوافذ والتي تم استعراضها في هذا الجدول. الصفحة الأولى والصفحة الثانية تعرض لنا جميع الأرقام وجميع الأسطر البرمجية التي تخص النوافذ الموجودة في الإكسل. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.